أهلا بيكم في فيديو جديد. أنا رضوان ويلا بينا. الاستحقاقية الزائفة، وبمعنى أصح عشان أفهمها لكم، هي إنك تكون إنسان عديم التقدير، ما بيقدرش ولا النعمة ولا الشخص ولا الخير اللي حواليه. دايما شايف إن أنا أستحق أحسن وأستحق الأفضل وأستحق الأحسن من ده بكتير. وده مختلف تماما عن فكرة ان انا اكون بقدر نفسي، وان انا اكون شايف نفسي في حتة عالية، وان انا لما اتحط في موقف مش مناسب ليا بيقلل احترامي او بيخليني احس ان انا انسان اقل مع ان انا مستحقش ده، امشي. في فرق كبير ما بين احترام الذات وما بين الاستحقاقية الزائفة او الاستحقاقية الزايدة عن حدها بدون مبررات. ان انا اكون دايما عندي الاحساس بتاع ان انا مفيش حاجة في الدنيا تكفيني لان انا مفيش احسن مني. وده خلانا ان احنا دلوقتي السوشيال ميديا بقت دايما ما خلينا عندنا الاحساس ان دايما في احسن. انا ليه اقعد وانا في حد واحد بيقول لي بحبك ولو في 5 ممكن يقولوا لي بحبك؟ انا ليه اقعد وانا ممكن اكون باخد 1000 وانا في حتة تانية الله اعلم فين ممكن تكون يديني 10,000؟ في فرق كبير جدا ما بين ان انا اكون بفكر بالشكل ده وبين ان انا اكون بشتغل فانا استحق الحاجة دي. فبالتالي انا لو ما بعملش اي حاجه وعندي استحقاق زائف ان انا ما بعملش اي حاجه، انا مستني الفلوس الكتير بس انا مش شغال على اي حاجه، انا مستني الحب الكتير ولكني ما بديش اي نوع من الحب، انا مستني الخير والكرم مع ان انا ما بديش اي نوع من الخير والكرم. انا دايما عندي احساس ان انا استحق كل شيء بدون ما اعمل اي شيء، لان انا يا كتر خير الدنيا. بس انت بتعمل ايه؟ ده مش معناه ان انت كبني ادم محتاج تكون سوبرمان بتعمل كل حاجة في الدنيا عشان تستحق اقل حاجة. لا، انت كبني ادم ربنا كرمك وخلاك ليك قيمة. وانا لا اعترض على ده، ولكني اعترض على ان انت تبقى دايما عندك احساس ان مفيش حاجة دايما مكفياك وان كل حاجة فيه الاحسن منها. كل حاجة فيه الاحسن منها، بس ايه اللي يناسبني؟ مش معنى ان الحاجه اللي قدامي في الاحسن منها بره ان انا اروح اطلع اجري على اللي بره. طب ما اللي بره ممكن ما الاقيهوش. ومعلش عشان ما حدش يفهم ان انا بقول ان مثلا ايه انك دايما لازم تساتل داون او ان انت تتنازل علشان هو ده اللي يقضيك. لا، ولكن طالما انا حاسس ان الموقف اللي انا فيه او السيتويشن اللي انا فيها مش احسن مش اوحش حاجه، فبالتالي انا ممكن اشتغل عليها واحسنها. دي حاجة. لكن انا ابقى شايف مثلا ان انا في مكان معين انا بتهان، انا بيتقلل احترامي، انا قيمتي مش موجودة اصلا، انا الشخص اللي قدامي ده مش مديني اي نوع من الاحترام او القيمة او الاهتمام او التقدير اللي انا استحقه، فبالتالي انا عندي سبب واثنين وثلاثة واربعة يخلوني امشي. لكن ان انا شايف ان والله الشخص ده جاب لي موبايل، في اللي يجيب لي عربيه، واللي جاب لي عربيه، في اللي يجيب لي عربيه سبورت، واللي جاب لي عربيه سبورت، في اللي يجيب لي بيت، واللي جاب لي بيت، في اللي يجيب لي مانشن، اللي يجيب لي قصر، وافضل كده لغايه ما هوصل في الاخر ان انا اكون لوحدي. مش علشان انا شخص ان انا استحقاقيتي غلط، ولكن علشان انا مش قادر اشوف النعمه اللي حواليا، لان انا بقيت عندي احساس ان دايما في الاحسن. وده واحده من اوحش الحاجات اللي السوشيال ميديا عملتها لنا، ان انا دايما زي ما بيقولوا one swipe away، او ان انا بس يعني نقطه واحده واكون في حته ثانيه. دايما بقى عندنا اوبشنز كتيره، بقينا شايفين كل حاجه حوالينا كتيره، بقينا شايفين ان كل حاجه ليها الفيرجن الاحسن منها، كل حاجه في الاحسن منها، في الاحلى منها. فبالتالي ما بقيناش قادرين ان احنا نكون راضيين باللي معانا. وده مش بس بيخليك شخص ما بتقدرش اللي حواليك ومعاك دلوقتي، هو كمان بيخليك تدخل في حته مع ربنا، ان هو انا لما اكون ما بقدرش ان حد قال لي كلمه حلوه الصبح، حد ابتسم في وشي، حد عمل لي خدمه، هل فاكرين ان انا هقدر اقدر ان ربنا سايب لي الميه، ان انا قادر اتنفس، ان في سقف فوق ايه يحميني، ان انا الاقي هدوم نظيفه البسها، ان انا بقوم من النوم مش شايل هم انا هاكل ايه؟ هل انتوا فاكرين ان انا لما عندي استحقاقيه كامله بدون مبررات هقدر اشوف النعم الصغيره اللي اصلا بتخليك قادر تعيش؟ لانك لو فضلت عمرك كله تدور على اللحظات الكبيره اللي هي الهايلايتس في حياتك، مش هتكون سعيد، لان اللحظات الكبيره غالبا ما بتحصلش كل يوم. اللحظات الكبيره دي بتكون كل فتره، ربنا يعني بينزل نعمه علينا كل فتره، وبنحتاج ان احنا ناخد بالنا من الحاجه دي عشان نكون حاسين بالرضا، عشان نقدر نشوف نعم ربنا اللي هو مديها لنا، عشان نقدر نبقى ناس بتحس بالنعمه، فبالتالي نحس برضا عن حياتنا.
لكن لما انا اكون مش قادره اشوف النعم الصغيره، كوبايه القهوه بتاعت الصبح، الشمس اللي طالعه، الجو اللي انا قادره اتنفس فيه، ان مفيش حروب حواليا، ان قادر اجيب حاجه انا كان نفسي فيها حتى لو كانت حاجه صغيره، حتى لو كانت حاجه حلوه صغيره، ان انا اقدر اشوف النعمه في ده. الاستحقاقيه الزائده او الاستحقاقيه الزائفه اللي بدون اسباب بتخليك عندك احساس انعدام المشاعر، نمنس، انت مش حاسس بحاجه، لان دايما في احسن، والاحسن ما بيجيش، لان انت دايما الاحسن حتى لما بيجي انت ما بتشوفوش، لانك شيء مستني الاحسن منه، لان as you should as you would او bare minimum، الحاجات دي كلها مشكلتها ان هي ليها two sides. واحد منها بيعلمك ان مش لما حد يقول لي كلمه حلوه بس اقوم واقع على وشي واديله كل حاجه في حياتي واحاول ان انا ارضيه بكل حاجه، مع ان الشخص ما عملش اي مجهود عشاني. ولكن الناحيه التانية هي ان لا، ده حد بيحاول وبيشتغل وبيحاول عشاني وبيعمل حاجات كتير يمكن اكون انا مش قادر افهمها بلغتي، وبرضه ما اشوفهاش لان انا حاسس ان في احسن. لا لا لا، في احسن من كده، لا لا لا، انا هشوف الاحسن. وده مش بس في العلاقات، ده في العلاقات، في شغلك، مع اهلك، مع صحابك، مع اي حد في الدنيا، حتى مع ربنا، ودي اهم واحدة يمكن فيهم. الفكرة النهاردة من الحلقة جات لي اصلا امبارح عشان انا كنت في حلقة من حلقات مصطفى حسني، كانت جميلة جدا. هو يعني اتكلم عن الموضوع ده في نص الحلقة، ان فكرة ان احنا عندنا استحقاقية زائفة جايه لنا من السوشيال ميديا، اننا استحق كل شيء بدون اي مبررات. وهو كمان اتكلم عن فكرة ان ربنا، وان انت لما بتبقى عندك استحقاقية زائدة وزائفة بالشكل ده ما بتشوفش النعم الصغيرة، وما بتقدرش تشوف ان الشخص اللي قالك صباح الخير الصبح بابتسامة دي نعمة، وان الشخص اللي قالك والله شغلك حلو قوي دي حاجة جميلة، المفروض ان انا احاول ارجعها ليه كمان، اخد الحاجة الجميلة اللي الشخص عملها لي دي حتى لو كانت كلمة لذيذة، احاول ارجعها له او احاول ارجعها لحد تاني. من الحاجات اللي دايما بتلمس قلبي هي لما مثلا حد يعمل لك حاجة جميلة، او حد يخدمك، او حد يقول لك كلمة حلوة، فتلاقي نفسك رايح لحد تاني بتبتسم في وشه عشان انت اتعلمت ده من الشخص اللي قبليه. فبشكل ما الطاقة اتجددت. لو انت فعلا عايز تدور على طاقة الاستحقاق، دور عليها بان انت تديها للناس التانية. دور على ان لما حد يخدمك تحاول تخدم حد تاني. دور على ان لما حد يحبك تحاول تحب الشخص ده وتديله الحب والاحترام. احنا دايما بنقول المفروض ان الحب يكون unconditional او بدون شروط، غير مشروط، ولكن الحقيقي هو ان مفيش حب غير مشروط غير حب الله، لان حب الله هو الوحيد الغير معتمد على اي شيء. انت لو ما بتعبدش ربنا فهو ربنا بيحبك وبيكرمك وبيرزقك في حياتك. حتى حب الابهات او الامهات لعيالهم بيكون بسبب ان هم اولادهم، او بيكون لسبب ان هم ربوهم حتى لو كانوا متبنيينهم، بيكون ان هم ربوهم وشافوا فيهم امل وشافوا فيهم ان هم عمرهم معاهم، فبالتالي بيكون ليه سبب. فبالتالي اي حد هيحبك هيكون مستني منك، مش لازم يكون حاجة ان انا فلوس او ان انا اكون شيء مادي، ممكن يكون بس ان انا اكون بشكره، ان انا اكون بحسسه ان اللي انت بتعمله ده انا شايفه وحاسس بيه ومقدره. لان الحب شيء بيروح وبيجي، وهي دي الطاقة اللي انت المفروض تدور عليها، في حين ان انت لازم تبقى مقدر نفسك، في حين ان انت لازم تقدر اللي عندك وتشوف الحاجات دي وتحمد ربنا عليها، ولازم تستقبل الخير والسعادة والكرم والرزق وتعرف انك تستحقه لما يجيلك. لكن برضو لازم تشكر ربنا عليه، ولازم تشكر اللي ساعدك، او اللي كان ربنا، يعني اللي كان الشخص ده ربنا جعله سبب انه يديك الرزق ده، لازم تشكره، ولازم تحاول ترجع خير ده بشكل ما للشخص ده او لحد تاني، علشان دايما تحس برضا. الرضا ما بيجيش من ان انا اوصل لاحسن حاجة، احلى علاقة، احلى شغل، احلى فلوس. الرضا بيجي من ان انا اشوف الحاجة الصغيرة وابص لها واقول الحمد لله، واقعد مع اللحظة دي ثانية واقول الحمد لله، مش ثانية كمان، اقعد معها شوية، افكر في النعم اللي ربنا مديهالي، افكر في ان الشخص ده كان رزق في حياتي، افكر في ان اهلي كرموني، افكر في ان الشخص ده جه عوضني عن حاجات وحشة كتير، افكر في ان الصاحب ده كان رزق وكان سند، افكر في ان اللي انا بشتغل واللي انا بعمله والمجهود اللي انا بحطه في نفسي دي حاجات كلها ربنا اكرمني بيها، ولازم اكون بشكر ربنا عليها وبشكر نفسي عليها، علشان اقدر اكون انسان
بيشوف الحلو، مش بس باصص على نص الكوبايه الفاضي وعمال ادور عليه ومش عارف الاقيه، وسايب نص الكوبايه المليان اللي مليان حاجات حلوه كتير بس انا مش قادر اشوفها لان انا عندي انتايتلمنت زياده عن اللزوم بدون اسباب في كل حاجه. انا استحق الحب وتستحق الكرم وتستحق الاخلاق وتستحق السعاده في حياتك طبعا، لكن مفيش شغل بيجي من غير شغل، ومفيش حب بيجي من غير عطاء، ومفيش قلب يستحق الحب زي قلب بيدي حب. لازم يكون عندك احساس بان انت دايما شكور لربنا. في الاول وفي الاخر كل ده بيرجع لربنا. ان انا لما بضحك في وش حد ده لربنا، انا لما بساعد حد انا ده بعمله لربنا. انا بعمله عشان ارجع شيء من اللي الشخص ده ساعدني فيه، او حد تاني عمل لي حاجة حلوة فانا اتعلمت ده منه، ولكن انا كل ده بعمله عشان ربنا، عشان يرزقني وعشان اقول له شكرا، عشان اقول له شكرا على النعم اللي عندي، علشان اقول له شكرا على كل حاجة. انا عايز الاحسن بدعيك بالاحسن، بس انا شكرا على اللي انت مديهوني دلوقتي. انا عندي طموح وعندي امل عشان انت قلت لي اشتغل، لكن انا بقولك شكرا على اللي عندي دلوقتي. انا بقولك الحمد لله على اللي عندي دلوقتي، على اللي انا شايفه في حياتي، على الحاجات اللي كنت بتمناها زمان وبقت معايا دلوقتي وما بقتش واخد بالي منها لان انا باصص على اللي بعديها. بس كده. اتمنى تكونوا اتبسطتوا في الحلقه دي، واتمنى نفكر في كل مصطلح بنشوفه على السوشيال ميديا، لان في حاجات منها كتير قوي حلوه ولكن محتاجه تفكير مش حفظه بس. بس كده، متنسوش تعملوا لايك، شير، سبسكرايب، وتكتبوا لي الكومنتس بتاعتكم، وما تنسوش تعملوا لي فولو على الانستجرام وعلى التيك توك. هسيب اللينكس في البايو. باي باي.